Solis منزلي بواحد la texture كيجي تماما بحال اللي كيتباع. ما عمركم تفكروا انكم تعاودوا تشريوه. غادي نحضروه بطريقة سهلة وبسيطة. غادي نحتاجوا ليه 1.5 كيلو ديال les tomates cerises، غسلوها وغادي نوضعوها في واحد المرميطه، وغادي نديروا لها واحد المعلقة ديال الملحة على نار اللي تكون هادئة كما كتشوفوا معايا. غنحطوا المرميطه وغادي نغطيوها 40 دقيقة، ال minimum 30 دقيقه، حتى يطلق لنا الماء ديالها كما كتلاحظوا معايا. هاد الماء هذا البنات ضروري ما تصفيوه. غادي ندوزو باش نطحنوها، ضروري من هاد المطحنه اليدوية باش كيبقاو لنا القشور الفوق. من بعد ما طحنتها غادي ندوزها في واحد الشبكة اللي تكون رقيقه باش العظومه ديالها يبقاو لي الفوق. غادي نطحنها بهاد اللبغه هذا وغادي نحتفظ بها في قريعات ديال الزجاج. وهذا هو الشكل ديال ال Solis ديالي، كيجي تماما بحال اللي كيتباع في المحلات.